في هذا المقطع الاخوان غنشوفوا اغرب عملية تهريب. شوفوا لي الاخوان داروها وسط اللحم، شوف لي كيفاش صرعوها وسط اللحم، ما كتبانش كيفاش داروا ليها تتسدد عليها، الله اعلم. ولكن الاخر هي اللي جابت لي التمام كيفاش داروا ليها. تبعوا معنا الفيديو تاع الاخر الاخوان. شوف لي هذه سبيره صنعوها خصيصا للتهريب. شوفوا لي الاخوان كيفاش خلاو فيها ديك الخاويه لتحت كيهربوا فيها التليفونات الاخوان. هذه شوف هما التليفونات هذه عاوتاني، هذه الاخر الاخوان. شوف لي كيفاش داروها في وسط بوماده. هادشي في المصنع الاخوان، حيت هذيك اللعيبة اللي داروا لداخل ما غاديش تدخل من الفم ديال القرعة. شوف والله تلهربه بالله. شوف لي الاخوان هذه هي اللي بغيتكم الاخوان شرحوا لي كيفاش داروا ليها. شوف واش خيطوها واش الله اعلم. شوف لي وسط بنانه وما يمكنش بنانه تحلها وتعاود تسدها، كيفاش داروا ليها الله اعلم.